أي شيء تحس إنه صعب في البداية ترى هذا الصح، وأي شيء تشوفه سهل هذا لازم تراجع نفسك فيه قبل تقدم عليه. ترى النجاح ما هو سهل، وعمره ما كان سهل ولا راح يكون سهل. لو إنه سهل كان كل الناس بتنجح. عشان كذا طريقك للنجاح ترى بتتعب فيه وبتواجه صعوبات، بس لا تمل ولا تستسلم. وبتطيح في هذا الطريق بس قم، وبترجع تطيح وارجع قم مرة ثانية. وإذا احتجت مساعدة مو مشكلة، كل الناس تحتاج مساعدة، وبتحصل من يساعدك مرة ومرتين وثلاث. لكن لا تعتمد عليه، لأنه بعدها ترى بيروح ويخليك. هو ما هو مخصص عمره لك. الإنسان هذا عنده بعد حياة ويبي يعيشها. عشان كذا خلك دايم معتمد على نفسك، ولا يردك فشل أو تعب أو غيره، لأن هذه محطات تقابلك في طريق النجاح، فالمفروض أنها ما تعيقك أو تمنعك عن تحقيق هدفك، ولا يصير تفكيرك ضيق تحصر النجاح في شغلة أو شغلتين. النجاح له عدة أشكال: النجاح الديني والنجاح